السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناتي وقناتكم أم نايف متنوعة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد إن شاء الله ربي يلقاكم في أحسن الأحوال. كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ أموركم هانية؟ الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم كاع الصابليات اللي خدمت هاد الأيام هادي، اللي صاوبت هاد الأيام. هذا الصابلي ديال الطهارة، خدمته ب la pâte à sucre، la pâte à sucre في البيض، ولونت هذاك البليغات في الصفر، وخلاص درت لهم ديك الشوشه، داك الطريبيش في الخضر، ودرت ديك الشوشه لونتها بالصفر، درت لها ال doré. سمحوا لي ما شاركتش معكم هادشي، لان بصراحة اش غنقول لكم، مع التصوير وكديري المونتاج وفهمتي. المهم ان شاء الله الا بغيتو نشارك معكم هادشي ماشي مشكل. المهم عطيونا غير المشاركة ولا like، وان شاء الله ما يكون الخير. هذا صابلي اخر، هذا صابلي حتى هو درتو في هذا الطابع هذا ovale، وغطستو بشوية ديال الشوكولاط، ودرت له داك سميتو داك واش تيقولوا ليه خشخاش. ايوا صافي. هنايا كنستفو في الكرتونه، هذا الصابلي ديال العيد كنستفو في الكرتونه. وكما قلت لكم خوتي خواتاتي، هانتوما هنايا هنا ديال الغريبة ديال المعلكه ديال الكاوكاو جات غزاله ما شاء الله، وهذاك الزليجه حتى هي جات زوينة في المنظر ديالها. وهانتوما تشوفوا هاد الشكيلات، ما فيهم الشكلاط بزاف. يلاه بصراحة دابا مع الحرارة الشكلاط ما كيتحملش الصهد، ولكن الحمد لله الا تعرفتوا كيفاش تتعاملوا معاه. غير هو منين تصاوبوا تحطوه مثلا شي تحت شي طبله شي بلاصة، المهم ما يكونش واصله الحرارة بزاف، وكيبقى زوين وتيبقى طري. هانتوما كي كتشوفوا شكيلات زوينين وانيقين، وحتى في الحطه كيجيو زوينين. ايوا هو هذا الفيديو ديالنا اخواني اخواتي. شوفوا لي هاد الزليجه كتحمق، الزليجه ما شاء الله، يعني بصراحة كتجي حسن ما كضربوها ضربه وحده، كديروها في داك السيليكون. وريتو لكم ديال الجاكار، كيجي ودرت لي ديك الوريده ب la pâte à sucre، جا زوين بصراحة. كنخرجوا شوية من داك الموديل ديال ديري خطيطات بالشوكولاط وتبقاي تقلمي بحال الميلفوي، كيجي هكا زويون انيقين حتى في الحطه كيجيو داكشي زويون. ايوا الفيديو ديالنا هو هذا اخواني اخواتي، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي j'aime وال partage مع الاصدقاء، وما تنساوش like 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 like.